happy birthday لكل مواليد اليوم 9 تشرين الأول. لما نجار بنقول happy birthday، يوسف كيروز عقبال المية، جورج جاس عقبال المية، ميسي جولي عقبال المية، إيميل جبرايل، منى شحادة، بنتمنى لكم سنة حلوة. لبكرة 10 تشرين الأول من عايد حنان عواض عقبال المية، happy birthday إلك يا مارون فارس، دومة كامل عقبال المية، ماري خليل كمان happy birthday. شربل أبو جودة بنتمنى لك سنة حلوة، ممثلة ألفيرا يونس happy birthday، إلي حتشيتي عقبال المية، عيد الأشقر happy birthday، رانيا شرتوني وباتريك رومانوس إن شاء الله سنة حلوة بتحققوا فيها كل شيء بتتمنوه.